Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Alors pour aujourd'hui, je vais partager avec vous ma recette de pain tortilla. Pour réaliser la pâte, vous avez besoin de 400 g de farine, d'environ 200 ml d'eau chaude, de 65 ml d'huile, une cuillère à café de levure chimique et une demi-cuillère à café de sel. On va commencer par mélanger tous les ingrédients ensemble et n'oubliez pas qu'il faut rajouter l'eau progressivement parce qu'il se peut que vous n'aurez pas besoin d'utiliser toute la quantité. Tout dépend de votre farine. باش نخدموا الخبز هذا عندنا المقادير هي 400 غرام تاع الفارينه. قيستهم بهذا الكاس هذا. بهذا الكاس هاوليك هذا الكاس. جاني ثلاثة كيسان تاع الفارينه. دونك اللي ما عندهاش الميزان 400 غرام 400 غرام تاع الفارينه. بهذا الكاس دات لي ثلاثة سوا. عندي تاني مغرف صغيره تاع خميره تاع كيميائيه. هايلك مغرف صغيره. ندير نص مغرف صغيره تاع الملح. عندي الزيت 65 مليلتر تاع الزيت. وعندي تاني الماء سخون ماشي دافي، ما يكون سخون. الماء سخون عندي 230 مليلتر تاع الماء سخون. بصح وشنو دونك كانت 230 مليلتر حندير بها. اذا شفت باللي نزيدو بالعقل، اذا شفت باللي زعما العجينه تاعي خلاص هي شربت، يعني لقيت القوام هذاك راني نحوس عليه، نحبس الماء ما نكملوش. واذا لقيت باللي شربت بزاف وتسحق نزيد لها شويه. دونك هذه سا ديبو على حسب الفارينه تاعكم. انا كومونسي par mélanger nos ingrédients. Je vais هايليك انا حبست الماء. جاتني هذه هي لا تكسير هذا القوام اللي لازم يخرج لي طريه يتلصق معليش بصح. هايليك شحال قعد لي من الماء ما كملتوش كاع. قولوا بالك جاتني واحد 200 مليلتر تاع الماء هكذاك. ما داتش الكاس كومبلي، خليت منه شويه هكا غير الصبع. دونك على حساب الفانينه تاعكم. هايليك دوكا هاهي طريه كما راكم تشوفوا هكذا. هذه هي لازم تكون طريه هكذايا. دوكا واش ندير؟ دوكا نخليها في الريسيبيون تاعي، نغطيها نخليها هنا تروبوزي واحد 15 دقيقه، واحد ان كاردور. دونك جو في ليسي ريبوزي ما بات بوندون انفيرون ان كاردور 15 مينوت جوسكا 20 مينوت. ابخي 15 مينوت 15 دقيقه ريحت العجينه تاعي نحيها منها ونقسمها. نديرها دي بول، ندير دي بتيت بول. انا ندير واحد 8 بول هكذاك. سا ديبون اذا تحبوا لا فورم تجيكم كبيره بزاف، ان كون سيركل ان بتي سيركل كيما تحبوا. دوكا نغطيهم باش منشفوش هكذايا. نغطيهم نزيد نخليهم يريبوزي واحد 10 مينوت ان كاردور. دوكا ابخي 25 مينوت خليت لاباط تاعي ريحت 25 مينوت 25 دقيقه. دونك نبدا نخدم في لي بول هاك. ما تنساوش تغطيو الاخرين. عندي هنا لا فارين درتها في هاد الطبسي. دوك ندخل هاد لابول، شاك بول ندخلها هكايا مليح في لا فارين هكذايا. ندخلها في لا فارين مليح ونفتحها مليح بالحلال تاعي. اونتر طون راني درت الطاجين تاعي يسخن،
نزيد لها كيفاش تجي السمك تاعها، تجي رقيقه هكذايا. شوفوا كيفاش تجي هكذا، تجي رقيقه وخفيفه، ماشي رقيقه وين حتى وين تبان ترونسبارون، لا. دوكا مع الطاجين تاعي راهو سخون مليح، نحطها طيب. وما تنساش ما لازمش تطولي. دوك نوريكم هكذايا، ما نخليهاش كاع تطول هكذا. ونقلب فيها، نقلب فيها من جهه لجهه، هوب هكا. نبقى نقلب فيها من جهه لجهه باش ما تخليهاش تيبس، ما لازمش تيبس، ما تخليهاش تاني تحمر. هكذا نقلب فيها من جهه لجهه ونحيها هكذايا. نزيدها تخكوتي هكذايا. هايليك خلاص سي بون. هادي نحيها نديرها في ساشي ولا داخل طرشة ونغطيها، بس كان تخلوها على برا يتزيد طيبس. باش تقعد لكم سوبل وطريه لازم غير من النار مع اللي تنحوها ديريكت ديروها في ساشي ولا ديروها في طرشة كيما انا نديرها في ساشي ونزيد طرشة. هاي خلاص سي بون نحيها. دوكا كي وجدوني وجدتهم كاع دائما نخليهم قاعدين داخل ساشي باش ما يبسولكمش. هيك فوالا باش تشوفوا كيفاش جاو سوبل. جاو طريين كما راكم تشوفوا. ها يصلحوا الساندويتش دونك ما جاوش يابسين. انا قاعدتهم عندي واحد 2 سوايع ملي درتهم كنت مخبيتهم في الساشي. هاك طريين. تجيكم هاد لا كونتيتي اللي عطيتها لكم تجيكم 10 حبات هكايا. هاوليك بون هنايا بوغ لاكاس الحشوه اللي نديرها في الساندويتش تاعي. درت صدر تاع الدجاج قطعته نصوات رقاق، ودرت ثاني حبه بصل مقطعه رقيق، زدت ثاني زعتره، شويه زعتره، شويه كركم، شويه راس الحانوت، شويه ملح، وشويه ثاني فلفل كحل. هايديك دوكا نقليهم مليح كي يتحمسوا بيان نوريكم لا سويت. بون هايديك دوكا كي يتحمس لي البولي تاعي مع البصل والزيبيس زدت لهم ثاني فلفل عكرين بيموندو شويه. دوك نزيد لا كريم فريش ليكيد على حساب كونتيتي تاع لا فيوند اللي عندك. كي نزيد لا كريم فريش ليكيد نزيد معها لي بورسون تاع فرomاج. بون انا هكذا ندير، نزيد معها لي بورسون تاع فرomاج. انا حندير لا باش كيرين ندير واحد 4 حبات على حساب الذوق تاعكم. كان يحب يزيد فرomاج غابي كيما تحبوا. انا نزيد فرomاج فوندو نزيد هذا تاع لي بورسون، نزيد لا باش كيرين ونخلي لاصوص تاعي تاع تختار تاع قاد. باش وزدت لها ثاني المعدنوس، وزدت لها مغرف صغيره تاع مايزينا باش لاصوص تجيني ثقيله مليح باش كي نعمر بها لي ساندويتش ما تسيحليش ولا هكاش كيما دوكا هكذايا راهي ثقيله شاده روحها. تسمى دوك كي ندير لاصوص انا ندير هاد لا فيوند مع لاصوص تاعها ما كلها ما ندير لا مايونيز لا والو باسكو ما كلها نخسر الكود تاعها. ما الفرomاج ما نديرش في الاخر باسكو راني دايره ديجا فرomاج انا. دونك راني درت بطاطا تنقلها ثاني ودوك كي نجي نمونطيها راني نوريكم. بون هامليك راني وجدتهم. راني درت لي فريت ودرت من الفوق هذاك لا فيوند تاعي بولي مع لا كريم. ودوك نغلقهم ونزيد ثاني بالك نزيد لهم شويه على طوماط وندير الساندويتش. وجدوا لي الساندويتش صراحه والله روعه ما تندموش كنتسيو هاد الروسيت. وما تنساوش كيما وصيتكم هذوك لي زاستيس اللي عطيت لكم قبيله باش يجيكم شي يابس يجيكم طري كيما هذا تاعي ولا غير روعه. دوك تكونوا ما تشوفوش كاع تاع برا كنتسيو هاد الروسيت ما تنساوش كاع شويه تاع برا. وهذه هي بصحتكم ان شاء الله تعجبكم الريسيت. ما تنساوش تابونيو لاشين تاعي تبارطاجيوها اذا عجبتكم مع لا فامي تاعكم ولي بروش وتلايكيوها. باي باي.